السلام عليكم، bonjour fellawen. كي راكم يا ناس الجزائر؟ راكم غاية ولا لا؟ كيما راكم تشوفوا راني مع الشيخ وشيخ الشيوخ اللي نحبو يحبني بزاف. وش حكايتها هذه؟ يا شيخ على بالي بلي راح تفرح بزاف. انا رحت درت كامل على ناس الجزائر وعلى شعب الجزائر، وشعب الجزائر كامل بدلي دراهم ولا يبتو في هذا ال sac à dos هذا، وجبته لك لي كتاب باش نمدوه للناس فقراء ومساكين وقفة رمضان والعيد كما حضرنا من قبل. احكم تشوف يا شيخ. وين نحكم انا؟ وين راني عارف وين جبتو هذا؟ يا شيخ هذا تاع ناس الجزائر تبرعوا به وباش نبنيو به جامع وباش نصدقوه للفقراء ومساكين واللي يحتاجوا واللي ما عندهمش وين يباتوا واللي ما عندهمش واش ياكلوا. راني معاك، ولكن وين جبتو؟ يا وجبتهم من الناس اللي حبوا يديروا خير. احكم يا شيخ، بركة. راك sûr؟ راني sûr sûr يا شيخ. احكم احكم، ما تخافش يا شيخ. دير دير في على ظهرك. بركة الله. دير في ظهرك يا شيخ بالبركة. على بالي بلي انت انسان طيب وانت انسان على بالي بلي تديها من راكم تشوفوا ولا لا؟ غادي دير. وصالي وصالي. هاي. راني معاك. شوفوا، راكم تشوفوا ولا لا؟ شوفوا يا شعب الجزائري، ها هو سرق sac à dos هذا اللي ظهنا، سرقوا فيه دراهم، سرقوا ب la banque. ولا شفتوا كي سرقوا جابوا ب la banque؟ هاوليك هاوليك يا بوليس، الديوة الديوة هو اللي سرقوه. راني بالسبحة والقندورة يا ماشي تاعي. الضبابير هيلة راح تشوف تحير. تعرف يا طويل العمر. إيه يا ابن الحلال. الله يقصر في عمرك ان شاء الله. شو قلت؟ قلت لك يا طويل العمر. إيه حياك الله يا ابن الحلال. تعرف ليش ما اثرت عندنا او ما اصابنا المرض الكورونا؟ ليش؟ لانه ما عندنا غاشي بزاف زي ما يقولوا في الجزائر. ما عندناش على كاين انا وياك وشوية. وتعرف انني انا شخصيا اتصلت بي عده دول اوروبية. يا حبيبي. زي اسبانيا، فرنسا، انجلترا وامريكا. ولا زي ما تعلم اشتغل في الخير. لا. وبيفعل الخير. وتعاطفت مع امريكا لانه امريكا فيها شعب كبير. عندك الحق. واصابتهم الكورونا حوالي 80%. وانا حن قلبي شو عملت؟ شو عملت؟ تخيل شو عملت؟ شو عملت يا ابن الحلال؟ اشتريت اللقاح من امريكا. إيه. وحكمت اللقاح وتبرعت به لامريكا. يا حفيظ. فاعل الخير. إيه والله امريكا مسكينة. مسكينة امريكا. وتستاهل الخير وكل تستاهل. خير. تستاهل تستاهل امريكا. تستاهل الخير والخمير. وانت ما حن قلبك ما حبيت تضامن. تضامن، انا اتضامن مع امريكا. نتضامن نتضامن، نحن نتضامن نتضامن مع الشعب الفقير. الفقير نتضامن بالفلوس وكل ما يحتاجون. احنا هون يا احنا هون الحلال. يا امريكا، احنا هون. احنا هون يا امريكا، احنا هون. احنا هون يا امريكا، احنا هون يا امريكا. امريكا شيكا بيكا يا امريكا شيكا بيكا يا امريكا شيكا بيكا يا والكورونا دارت فينا. يا امريكا شيكا بيكا يا امريكا شيكا بيكا يا امريكا شيكا بيكا والكورونا دارت فينا. الضبابير هيلة راح تشوف تحير. حقك عليا يلي حامل كعب الغيرة، حقك عليا نقول لك انت من اهل. هكا انا والله العلي العظيم يا وي، والله غير اليوم لازم ندير فيها حاجة. جتني affaire، جتني فكرة. كي قبرو كاش طوموبيل تجي جايزة ترمي روحك ونلعبوها زعما شغل هو خاصك ونحولو تقرقيبه. واه وحبس حبس. كيف هادي انا نرمي روحي؟ على ما ترميش انت روحك. خدمت ويو. كيف خدمت ويو؟ ويو وش يدير؟ ويو يونكيسي برك. لا لا خويا، انت رمي روحك وانا نونكيسي خويا. صحيح يا خو، ما راه ماركيت والو. ما راه ماركيت والو. كي رانا زود من كاش ما نكريسي واحد ما كاين. يجي الطوموبيل، يجي الطوموبيل، يجي الطوموبيل، يجي الطوموبيل. ترمي روحك ويو. فاقلنا فاقلنا، فرينا وعاود ديمارا. فاقلنا معليش، روح. حكموك في ال retour. هذا قلع حبه خويا ويو. قلت لك شوف لي ربي الاخر يبوبليها في فيسبوك، قالوا بلي مزاطمين يكريسيو. شكون هادوما خويا ويو؟ بابا جات خبزه بالهاي، جات خبزه. هربت هربت يا ربي هربت. دار demi-tour يا ويو، وش بيها هادي؟ خلعناها. انت la voix تاعك تلق مؤذن بلا haut-parleur نتايا وتعيط سمعاتك. يا ويو اسمح لي يا بصح سوق كراشي خويا ويو، ما كاين والو. عباك سمع طونوبيل هذيك هي خلا هذيك، جاب لي ربي جا بونكا. بصح شحال تبرونشي يا خويا ويو، اسمح لي خو، راه دار نتايا خويا. يا بنتي بسم الله بسم الله. يا بنتي يا بنتي وش بك؟ قولوا والله قولوا والله قولوا والله. اش كاين؟ واش صرالك؟ ها واش راكي تهضري وحدك؟ ها بنتي. بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله. بنتي واش كاين؟ يا بنتي معنا بنتي. لا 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 منا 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 منا. شنو اللي منا يا بنتي؟ واش راكي تشوفي؟ لا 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 بلا يا يما déjà الزهر ما كاش خطاب وزاد هبلت هنا. يا ربي يا ربي واش راني درت تحتك يا ربي. واش بيك يا يما؟ واش بيك؟ ما بياش انت خلعتيني. الصباح وانت تندبي واش بيك يا يما؟ خلعتيني يا بنتي ولا غير خلعتيني. ما بيك والو. بابا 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 ورا بابا. باباك بركاي، باباك عنده شهرين ما بانش. وشنو؟ او منا. وين منا؟ بابا منا راح منا. وين منا بابا؟ منا منا منا. وين راكي تشوفي فيه؟ بابا خضر اخا دراو حمر. بابا هاو بابا هاو بابا. باباك راح. وين راح؟ couloir ضيق ضيق ال couloir. وين جاية هذه؟ وين جاية يا بنتي؟ شوفي مليح شوفي. عينيها خضوره. شكون هذه؟ عينيها خضوره طويلة شعرها مكشرد. هاي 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 بابا بابا. يا بنتي شفتيه شفتيه بابا شفتيه بنتي؟ شفتو شفتو. هاو بابا هاو بابا بابا. وين شفتي باباك؟ وين شفتي باباك؟ يما واش بيك؟ شفتي باباك؟ كملي. قلقتيني. قولي لي واش من جهة راه باباك؟ حبيت نرقد يما. لا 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 كملي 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 يا بنتي. درك الجيران كاع يشفاو فيا ويضربوني بعيني يقلبوني. علاه؟ فيا راهم كاع يحسوا فيا. يما خليني tranquille، كل مرة تقولي لي قولي لي ديري لي واش شدي واش شدي. انا الطريق ضيقه وبدروج حموره وباب خضر. انا؟ ايه على باباك. زيدي شوفي زيدي زيدي يا بنتي والله غير رحتي فيها يما، رحتي فيها كاع. بنتي وشنو هذا؟ هذا وكنتي تقولي لي بابا. شوفي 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 وقولي لي والله بابا كان راني محير عليه شهرين ما بانش، والجيران راهم كاع يعسوا فيا. يا ربي راني ضحكه تحتهم يا ربي. هوني هوني هاو جا بابا جا بابا جا بابا جا بابا جا. واقيلا مولي. هي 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 مسعودة مسعودة. مسعودة سبابي. عرفتها مسعودة، هي تضل تحس فيا، عرفتها والله غير عرفتها مسعودة تضل تحس فيا. هي كاش ما دارت لي عند الباب حتى هملت لي الراجل. الله يهديك الراجل همل يا يما يا يما. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يما، ان شاء الله بابا يرجع ان شاء الله. ان شاء الله. انت ثاني يما، انت ثاني سقمي روحك شوية. ايهو باش نزيد اكثر من هكذا. لا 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 لا، حاسديني في الماضي. يما والله راح صدعتيني بزاف هنا بزاف. السلام عليكم الزوف داود، كي راكم يا شعب الجزائر؟ راكم غاية ولا لا؟ كما كنتوا تشوفوا كان يشكر فيا وكان يقول لي escroc وكان يقول لي وانا حبيت نبروفيكم باللي الشعب الجزائري كامل يحبني ومازالوا les preuves. هاو معايا شعبوي حب يقول لكم كلمة على الشيخ نكاز. قول لهم كلمة، قول لهم باللي تحبني. علاش تكذب علاه؟ انا نحبك بهاد القمجاك شغل vitamine C، وزيد دخل بصباطك مامو تقاري في ال parking وتدخل الله يبارك chaise longue. او déjà انا فقت لك زعما دير فيديو على الظهر راك في عين دفله، وعلى المغرب زعما شغل راك في وزمو في تامن رازت في الطيارة هكذا رحت في سير وخندا. ما تكذبش ماشي مليح. وانت الفيديو تاعك ديرهم في même endroit fond vert، انا شفتك ها بعيني. علاه تكذب؟ يكذب ربي دير النار، ما تجيش تكذب. la prochaine نضربك ما بايش ولا ضربوك déjà ولا مازال بالحديده هذه تاع السبته لهنا اللودن ضربوك ولا jamais؟ راكو تشوفوا ولا لا؟ يحوس يقصدي، شوفوا واش يحوس يدير فيا، راكو تشوفوا ولا لا؟ وكون كل الشعب الجزائري كامل. كاين واحد سيد nouveau marié جاب دجاجه محمرة الله الله حطها في الطابله هكذايا، جات مرته وراهم ياكلوا وبدا يهضر هكذا، قال لكم برك رانا غير انا وانتي. هذيك المراة قالت له يا راجل واش بيك ربي يهديك رانا غير انا وانت. قال لها مانيش نهضر معاك، نهضر مع الدجاجة. وحده ناضت من النوم وقالت لراجلها نمت درت ال permis. شو يقول لها؟ قال لها ارقدي بالاك تنومي درتي accident. ليك ليك واحد الكونغورو راح عند مرتو كونغورا، قالها وليدنا وين راه؟ هذيك كونغورا قالت له راهو في جيبي، ويخبطها بسخله باح. قال لها نهضر معاك sérieux مانيش نتمسخر. واحد نزل على الحارة ولقى توأم خوه يعني، قال له ليش انت هون يا حيوان وامي حمت لي زوج خطرات. الزول الزول، السلام عليكم يا جسر في الاول نشوف يسوين، j'espère كاع تكونوا bien، j'espère كاع تكونوا c'est un plaisir. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، صحة كلش، حق ربي ربي حلال تسناش ناخذ. والله اليوم vraiment صح، اليوم مانيش مليح، اليوم مانيش مليح grave. اليوم خسرت JSK، اليوم خسرت JSK، بصح ماشي زعما خسرت نقولوا خسرت معناتها restera toujours JSK fidèle à la JSK، JSK اسمي ما عزيزش في الليل على même ديما قنيا على خدمي نروح الله كبير ديما نحملك ما ندنا الله toujours لا bien. بصح تو les titres وكاع championnat bien، تسمى juste كي خسرت برك parce que ما كاش ملاح mais bien. الله ال club تاعي انا supporter je suis fidèle، كنت في السطاد، جيت من السطاد bien parce que j'ai vu شفت واحدين، شفت les supporters برك والله، شفت les supporters لعبت Coupe d'Afrique معنا كاينين des supporters لا bien، تلقى كاين supporter من بشار supporter JSK، كاين واحد من وهران supporter JSK bien. بصح شنو الحاجة اللي ما فهمتهاش، كاين واحد les supporters يعني واحد الفئة منهم اشحال ماتش نسيبورتيهم شحال هادي صام في زرا حق ربض شحال قدر والله شغل كاع ماشي كاع هاد الفئة هذو كاينين partout في les clubs، تلقاهم يربحوا يخسروا يربحوا يخسروا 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 كلش. ديكات تدخل تتفرج كون stade à un moment donné تحول ستاد هذاك الى chantier normal، تلقى واحد رافد ثماسيط، واحد رافد الطالوش، واحد رافد هذاك المنشار اللي غادي يقطعوا بها قجمور الطرون ضرب هذاك الكبير، كل واحد واش تلقاه les chignoles كلش كلش الفاس المنجل البالا كيفاش دخلها ما على باليش البالا لا حق ربي ما فهمتش، تلقاه رميها من الحيط ولا هذا matériau industriel de la structure antisismique. Mais بصح ça se fait pas, ça se fait pas, mais bien ambiance.